امريكا، امريكا، تعاي، جاي بنحكي وياك، تجيني، تعاي. فيك خارج فيك على كيفك يا تعيور، دار صعبك يا تعيور. دامك شادي هنا وحاد قورك ويقوري، شو جتك قبة سوادي لك علي؟ انت اقول لك يمه، انت ما تجينا من هذا اللي بسوادك، ترى شنو قلبي. ولك يمه تعاور، ما تقول لي شو تريد من اختك، خلها تشتغل. سلامتها. يا. كل شي ما اريد، اريدها طيبه. انا المسودة ولك على ما قتلتك، انا مو تعور. تعال. شو تريد مني انا؟ تعال جاي. ولك يمه ما شفنا. تعال المدعبله، تعال. جيتك جيتك، ولك تابرنا، ما تقول لي شجاك، ما تقول لي تبقى طول عمرك مسودن انت على بيك. تعال. يلا جيتك. تعال، ترى متعصب وواسطه لهنا. ولك يمه جيتك، هالواشة يمه. على صعدت وصارت على حواجبي، البيت احرقه بيك. النوم. منشتغل وصيح شن تجن تجن، انا كبير البيت هنا. ولك يمك هالواشة، ما تقول لي شو تريد. هذا ارجزير على الشبه، عرفت شلون؟ شو اريد ماشي؟ وحده من شن تخلص معها هنا حتى لا يتخلخل. ها. خوش. الاصبع. إيه. آه هذا يا الاصبع آه. ادفعي. دفعت. اكل حيلك. كل حالي يا يمه، شو القصة؟ شنو هالفهاوه اللي عندك؟ ولك شنو فهاوة؟ عيب عن امك. دفعي. اه. صدق والله. ولك مالي حيل. وماكله قرصتين الصبح. يا يمه. بعد تاكلين قرصة وحده لي، نفس الشيء، اكلتي ما اكلتي دفعك فاهي. يمه فتيت مرارتي، فضمي. خلص صبعك. هذا صبعي. شوفي. ها. راح احسب للاثنين، من اقول ثلاثة سحبين اصبعك، الان جعص انا مو مسؤوليتي. خوش. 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 واحد، اثنين، ثلاثه. يا يمه، ولك الصبع، ولك الصبع دهر فرك، ولك الصبع. هسه عقدتها وخلصت. آه. ارد اقول لك بسالفة قول. بمناسبة الخبز والقرص. ده يلا. مطلوبه صيام 4 ايام على رمضان الفات. يا ليش؟ ايه، كل ما سالك ليش تشربين ماء، يا نسيه. ايه شاي يمه، نسيت من صدق. نفس حكايتك. إيه. شاكا شو- وياك انا. إيه. تعال. آه. تعال، خلصنا منها، انت تعصبني. يا يمه. اقول لك. ها يمه. زينة. يا يمه قل، ولك عيب، قل يمه. ما حدك هنا اعرسها علي واخلص منها. دار فرك، ولك هذا لسانك متبري منك. نقل السالفة جاوبيني. جاوبتك يا يمه، فضني، ورايا شغل. بنتك. شبيه؟ الصدق من صدق، اخبار خطوبتها شنهي ما شنهي، وين لين؟ ضمد الرواس. ايه. يا شاموش، هو وابوه من اجى ذيك الليلة إيه. والولد رد للحرب ولسه لا رد هو ولا رد منه خبر. اه، كا ما قلت لك، كان غير صدق من صدق. أها. انا الفجر شفت ابوه. يا الحمد لله والشكر، الولد رد سالم. منين؟ من الجبهة. اها. ها. كان شنو سووا تسريح؟ شو تقول؟ شفته من الصبح. سمعت احد السرح. لا يا يمه. قالوا اجوا كتاب للتجنيد يسرحون به الوادم. لا يا يمه. شاشن هالرد بعد، انت ليش ما تستوعبيني؟ صدق من صدق من اسولف وياك، ليش انت هنا هيك وكأنك تحكين وبح الزعطوط؟ ولك يمه فضني، قول قول الزبدة اللي تريد تقولها. لا تعاندين الزبدة، انا من اريد اسولف اسولف بكيفي، انا رجال، شو وقت تسكت شو وقت تحكي بكيفي، لا طبعا من طولي ترى، عرفتي ولا؟ ها دعيتها علي، وبروح ابوي انا شفتك تدعين مرتي الاخرى، اكتلك، ومو بس انتي. انتي وبنتك. يا فرق ضمك يا تعاور، انت شو تريد خالد عندنا؟ كأنك الفلك تفتر علينا. اثنين كان اقتل كان، انتم مش على ما تستوعبني. هنا شو مسوي لك وما نستوعبه؟ خاله ما تذكر الله يا تعاور، شو جاتكم تنقر علي انا وامي؟ شو تريد؟ نسولف نسولف، جاوبني.